مجتمعنا البنية من لبسها، شكلها، يعني مظهرها هم ما تحكم يعني. زين، اليوم الشاب شنو اللي يخليه او ايش قد انت شايفه اليوم هذا الشيء بالجامعة وياكم؟ انا ما شايفه هواي، بس يعني هم البنات من تصرفاتهم اللي دا اباوع عليهم، يعني هم يعني هسه الظاهرة المنتشرة هم اللي دا يتحرشون بالشباب. يعني هم يمكن يدفعون الشباب انهم يتحرشون. okay. زين، ايش كم واحد متحارش واجا صارح؟ انا هواية بس حلوة. انت احلى. واحد متحارش. انا هواية تحارشوا، بس يعني ما كل شخص يعني مضبوط. جيناكم خطابة، نريد الكورة منكم، شرع الله وكتابه. قناة حسن ماجد الصالحي، اضغط اشتراك كما موضح في الفيديو، واضغط على علامة الجرس ليصلك كل ما هو جديد في قناة حسن ماجد الصالحي. تحياتي لكم.